ليال عبود، طب جاوبينا على السؤال، عملتي شي عملية تجميل؟ كبرتي شيء؟ هلا اذا انا بحتاج لعملية تجميل بعمل، ليه لا؟ حلو، الله الله جميل يحب الجمال. مش هيدا السؤال، عملتي؟ عملتي لحد هلا؟ ايه عامله منخوره. ايه بس مش تجميل. عيونك زرق هن هيك؟ لا lenses. يعني lenses مش عملية طبعا. إيه؟ شعري طبيعي جدا، حواجبي طبيعيين جدا، وكل جسمي. شفافك؟ طبيعيين. طبيعيين. اف في هيك اشياء طبيعية؟ اكيد. طبيعي يكون واحد شافه هالقد طبيعيات؟ اكيد في contour فيك تكبر فيه. طيب كانه في مرة طلع شيء ثاني، يعني في مرة طلع قصدك عن المؤخرة. المؤخرة. انا بحب اقول لك هي انا كنت بدي اسال عم لاقي لها الاسم بالنحو. بحب اقول لك انه من الرياضة واهتمامي بجسمي ما شاء الله دائما بتبع نظام. بتصير هيك بدون sport، بدون شيء، طبعا بدون sorry بدون عمليات بتصير. ب sport وبالركوب على الخيل، وفي طرق معينة للاعتماد لل form اللي ليكون متناسب.